Salam alaikum khouti, مع la série 3, on nous donne l'exercice 1. Proposer un algorithme qui recherche le plus grand élément d'un tableau T de n entier. نصب واحد l'algorithme اللي غيرشيرشي لينا في un tableau l'élément اللي كبير فيهم. Donc l'algorithme est très simple, algorithme plus grand, T c'est 1000 en entier. هذا الطابلو ديالنا n c'est la dimension du tableau i هو الكونتور المحرك ديال n max en entier. هنا علاش درت مين الا مثلا بغينا نديرو l'algorithme كيعزل le minimum des valeurs dans le tableau, يعني العكس اللي يطلبوا منا في التمرين. par exemple début écrire, donner la dimension du tableau inférieure ou égale à 1000. Lire n pour i de 0 à n-1 faire début. Lire t de i fin pour. C'est le remplissage et l'affichage du tableau. Le max غتاخد t 0 لحد الان. من بعد شنو ملي غنعطيو t ملي غنعطيو الماكس غنعطيو تي غتاخد نعطيو الماكس تي 0. غنبداو نقارنوها بوغ اي من 1 ا ان موان 0 ياك ديبي. سي هاد تي دو اي كبر من الماكس الوغ هاديك تي دو اي غتمشي للماكس. دونك الماكس غتاخد ديك لا فالور ديال تي دو اي. فانسي écrire le max et هو هذاك تي دو اي. حنايا المره الاولى باش يكون الشرح مزيان، المره الاولى هذا هو لو طابلو فيه 1000 ياك. حنا خدينا هاد لاكاز هادي اللي هي تي دو زيرو هي لو بلو غون. من بعد بقينا كنديرو لا كومباريزون ما بين هادي. الا لقينا هادي كبر من هادي دونك لا فالور دونك لو ماكس غياخد هادي. عاوتاني تيبقى يقارن مع هادشي تيلقى لا فالور ماكسيمال. نظن انكم فهمتوا l'algorithme. Pour l'exercice 2, écrire un algorithme pour ranger les éléments d'un tableau T de n entier dans l'ordre inverse. كيفاش؟ دابا غيكون عندنا مثلا ان طابلو باغ اكزومبل بحال هكا. شنو غادي يطرى ليه؟ هذا غيمشي لهنا وهذا غيمشي لهنا وهذا غيمشي لهنا ياك، وهذا غيمشي لهنا وهذا غيبقى في بلاصتو. يعني غنقلبو الا كانت مثلا هنا 1 2 3 4 5 فين غتجي لهنا ياك، ها هي. الا كانت هنا 2 دونك 2 غتجي لهنا، 3 غتبقى في بلاصتها، 4 فين مشات هنايا، و5 ولات 1. فهمتوني؟ دونك هذا هو الالغوريثم اللي غنكتبو. سي تري سامبل بحال ديما. الغوريثم لوردر انفيرس سميه طابلو تي 100 en entier. الفاريابل n لي ديمونسيون ديال الطابلو و لو كونتور ديال n. début écrire donner la dimension du tableau. lire n pour i من 0 à n-1 faire début. lire t de i fin pour i de 0 à l'int ديال n sur 2 يعني من هنا من الزيرو حتى النص ديال الطابلو. شنو غادي يطرا؟ ليشونج غادي يتبدل. غيتبدل هادشي اللي كاين هنا غيجي لهنا، وهادشي اللي كاين غيجي لهنا، وهكا غيتبدل. دونك هذا ايشونج سي اون فونكسيون ماشي ضروري نديكلاريوها الفوق، ما كيعطيونا لوغدغ باش اننا نكتبوها ديريكت. غطرانا ليشونج فان بور. عاوتاني غنجي غادي نكتب غنافيشي لو طابلو الجديد. pour i de 0 à n-1 faire début écrire t de i fin pour fin.
بغيتو ديرو اون دوزيام ميثود سي سامبل، غير هادي غديكلاغيو بالفاريابل جي اللي هو تيكون هنايا، حيت هنا كنعرفو تكون اي وهنا تتكون جي، متفقين معايا؟ دونك غنديكلاغيو بالفاريابل جي وغنخدمو طونك. دونك اي غنعطيوها زيرو، جي غنعطيوها ان موان زان، يعني زيرو اي غتاخد زيرو و جي غتاخد ان موان زان. طونك اي انفيريور ا جي فار اش غيطرا ديبي échange t de i ب t de j. i غتاخد لا فالور ديال i plus 1 و j غتاخد لا فالور ديال j plus 1. C'est un algorithme simple, je pense. L'exercice 3. Écrire un algorithme qui élimine les zéros d'un tableau T de n entier. Donc, هذا هو سهل، ماشي شي حاجة. Algorithme élimine les zéros, tableau T de 100 en entier, variable J et N et N0. J ربينا شنو هو اللي كيكون هنايا بحال ديما هو هذا. I هو هذا le compteur ديال N. N c'est la dimension du tableau. N0 هو le nombre ديال les zéros اللي جمعنا. Début. Écrire, donner la dimension du tableau, lire n pour i من 0 à n moins 1, faire début, lire t de i, fin pour. Maintenant, عمرنا وافيشينا le tableau, le remplissage et l'affichage du tableau. n0 عطيناها 0 حيت مازال ما جمعناتش حاجة من لي نومبر ديال 0 و i عطيناها 0. Tant que i est inférieur à n, faire début. Si t de i إلا لقينا هذيك لا كاز، إلا لقينا هذيك لا كاز فيها إيكالا زيرو، هذيك تي دو إي إيكالا زيرو، شنو غادي نديرو؟ سي إي عاوتاني انفيريور أو سوبيريور à n de i، alors pour g من i à n moins 2 شنو غيطرا؟ تي دو جي غتاخد لا فالور دو تي دو جي بلس 1. يعني هاد لو ديك، يعني شنو غيطرا؟ هاد لو طابلو هذا ملي انا غيلقى لي شي اليمون ديال الزيرو غيحيد هاد لاكاس وغادي يعمر في بلاصتها، غيطرا لواحد لو ديكالاج ادغوات. بحالاش؟ يعني بحال الا كان دابا لو طابلو بحال هكا وفيه هاد ليليمون زيرو هنايا، غيمشي هذا بحال هكا ياك، وغيولي بحال هكا الطابلو من 5 ديال لي كاز غيوليو فيه غير 4. فهمتوني؟ دونك هذا هو الالغوريثم ديال لو ديكالاج اغوش. ان زيرو غتولي ان زيرو بلس 1 بيان سور، حيت الا لقينا راه قلنا ليه سي الا لقيتي تي دو اي ايكال زيرو، يعني ان زيرو شحال كانت عندنا قبيله؟ هاهي زيرو، دونك غادي تولي ان الديمونسيون ديال لو طابلو غتنقص. متفقين معايا؟ الديمونسيون ديال لو طابلو غتنقص، يعني من 5 من كان 5 كان 100 مثلا غيولي 99. سينون اي غتاخد لا فالور ديال اي بلس 1، يعني سير لاكاز واحده اخرى الا ما لقيتيش تي دو اي تيغال زيرو. فان سي فان طونك écrire le nombre de zéros هو ان زيرو، يعني اللي تلقى في الطابلو. pour i de من 0 à n moins 1 faire début écrire je m'excuse lire t de i fin pour. هنا عاودنا افيشينا لو طابلو من جديد. fin de mon algorithme. donc l'exercice pour la série 4 شفنا la série 3 l'exercice numéro 3 شفنا décalage à gauche، دابا غنشوفو décalage à droite. عندنا algorithme inséré. L'exercice 4, j'ai oublié. Écrire un algorithme qui permet d'insérer un élément dans un tableau T de n entier trié. هنا ملي غيدخل l'élément le tableau، إلا دخلنا un élément un tableau، يعني لي ديمونسيون ديالو شنو غيطرا لي ما يكبروا، وخصو يدخل à l'ordre trié.
اتونسيون يعني هذاك ليليمون قبل ما يدخل خصو يتريي تقارن تكومباريزا مع هاد لي زيليمون اللي كاينين هنايا لي فالور اللي كاينين هنايا من بعد ملي غطرى ليهم لا كومباريزون تقدر يتانسيري هنا تقدر يتانسيري هنا على حسب لا فالور ديال ليليمون. المهم نشوفوا الالغوريثم ديالنا. عندنا variable n dimension du tableau, g c'est le compteur et i même c'est le compteur de n. غير هذا à droite هذا à gauche, x en entier, هذا l'élément qu'on va insérer. Variable insérée en booléenne. Début, écrire, donner la taille du tableau inférieur ou égal à 1000, inférieur ou égal à 100, lire n. Pour i من 0 à n moins 1 faire début lire t de i fin pour là l'affichage et le remplissage du tableau. Écrire donner l'élément à insérer lire x i غتاخد la valeur 0 و insérer faux. يمكن نحيد هذه وهذه ونجي نكتب ديريكتومون من lire de x نكتب pour i من 0 à n moins 1 et insérer غير بشرط هاد لا هادي نخليها غير بشرط هاد انسير هادي تكون فغي ولكن انا درت ليها فحال هكا هادي اون دوزيام ميثود اي غتاخد لا فالور 0 انسيري فو طونك اي انفيريور ا ان اي نون انسيري يعني انسيري كي غتكون فغي فير ديبي سي تي دو اي كبر من اكس الوغ بور جي من ان موان 1 من n moins 1 تل ديك اي اللي غطرا تل ديك اي من n moins 1 تل اي اللي غطرا فيها لانسيراسيون ديبي تي دو جي بلس 1 غتاخد تي دو جي يعني اشنو غيطرا هاد تي دو جي بلس 1 غيوليو يديرو هكا يكحازو باش يخليو البلاصه لا فالور انسيري باش تانسيري باش تولي اون مثلا الا كانوا عندنا 5 كاز 4 كاز غيوليو 5 كاز. fin pour t de i غتاخد لا فالور x لا ديمونسيون دو طابلو غيتزادو n plus 1 انسيري غتولي فغي fin سي i غتاخد لا فالور ديال i plus 1 حيت لا بوكل طونك باش تبقى ديما كتحرك ياك. Si inséré égale à faux, alors t de n غتاخد x t de i غتاخد x ياك و n غتاخد la valeur ديال n plus 1 fin si. Pour i من 0 à n moins 1 faire début écrire t de i fin pour هنا درنا عاوتاني عاودنا افيشينا واحد لو طابلو جديد بداك ليليمون اللي انسيرينا fin pour. L'algorithme est très simple, mais si c'est pas compliqué. L'exercice numéro 5. L'exercice numéro 5, écrire un algorithme qui détermine si une chaîne de caractères saisie au clavier est un palindrome. Qui fait palindrome? Un mot se lit dans les deux sens, par exemple le mot radar. يعني radar, يعني غادي نشوفوا غيكون عندنا واحد لو طابلو فيه كلمات ياك مثلا دا اشنو غيجي هاد الالغوريثم خصو يشوف ليا كومباري ليا هذا مع هذا وهذا مع هذا ويشوف ليا واش هاد لو مو ايتان بالندروم يعني يمكن تقرا غادار من هنا وغادار يمكن ليه تقرا من هنا. دابا يمكن لي نقرا غادار بحال هكا ويمكن لي نقرا غادار من اليسار ولا اليمين متفقين معايا. دونك غادي نصاوبوا ان الغوريثم اللي كيتيستي لي موش هما دي مو بالندروم. دونك ليكزارسيس اي تري سامبل ماشي غير سامبل بزاف. algorithme palindrome tableau T de 30 en caractères يعني ما غيكونوش في هاد المره دي فالور غيكونوا في دي كاركتير variable i ou g ce sont des compteurs de n هو la dimension en entier variable bal en booléenne début
هنا كنت نسيت واحد الحاجة وهي l'affichage et la remplissage du tableau اللي كنديروها ديما écrire donner la taille du tableau lire n pour i من 0 à n moins 1 faire début lire t de i fin pour عاد غادي نجيو غنكتبو بال غتاخد لا فالور فري i غنعطيوها لا فالور 0 و g غنعطيوها لا فالور de n moins 1 donc tant que i inférieur à g et pal عندها la valeur vraie faire إلا لقينا t de i كتساوي t de g إلا لقينا t de i كتساوي t de g alors i غتاخد la valeur de i plus 1 g de g plus 1 يعني شنو غيطرا يعني إلا لقيت هادي كتساوي هادي زيد هنايا عاوتاني زيد قلب عاوتاني هنايا تيسالي لو طابلو ياك سينون إلا ما لقيتيش t de i كتساوي t de j donc pal est faux fin si fin tant que si pal est vrai alors écrire c'est un palindrome يعني le mot اللي كاين c'est un palindrome sinon écrire ce n'est pas un palindrome fin si fin de mon algorithme صافي algorithme ساهل simple لفهم بحال نعطيكم un mot palindrome été par exemple ها هو غيكونوا فيه مثلا ملي غيجي هاد الالغوريثم شنو غيدير بعد ما يقيش هنايا حيت جا في الوسط غيجي غيقارن هذا مع هذا هذا مع هذا غيلقاوهم لي ميم غيجي عاوتاني غيجيو بجوج غيتلاقاو هنايا غيلقاه لو ميم دونك غيقول لك هاد لو مو سي ان بالندروم ايتي فهمتي هاد الالغوريثم هذا كامل كيتيستي ليا les mots palindromes. Donc, pour l'exercice 6, proposez un algorithme qui annule la première diagonale d'une matrice carrée, n fois n. Donc, هذه سهلة قريناها في ال S2. هو l'exercice. L'exercice 6 propose un algorithme qui annule la première diagonale d'une matrice carrée ou عاد غنموديفيو باش annuler la deuxième diagonale. Donc la première diagonale pour franchir le cerveau, le première diagonale principale هو هذا اللي كيكون هكا و le deuxième diagonale principale تيكون هكا. Donc algorithme matrice tableau M حيت غنتكلم على matrice 100 en réel, variable i ou g ou n, en entier positif, début, écrire, donner la taille de la matrice inférieure ou égale à 100, lire n, pour i, 0 à n-1, faire, début, pour g, 0 à n-1, faire, début, lire m de i, g, fin pour, هنايا هادشي كامل غير l'affichage et le remplissage d'une matrice اتفقتوا معايا pour d'abord من i 0 à n-1 faire début pour g من 0 à n-1 faire si i est égal à g alors إلا لقيتي لي i égal à g وفي اش من حالة تكون فيها i est égal à g في هاد الحالة هادي ياك le premier diagonale principal donc ملي تلقى لي i est égal à g شنو غدير هذيك البلاصه اللي في لا ماتريس اللي m est égal à g عطيها 0 fin si fin pour fin de mon algorithme كاينه une deuxième méthode pour i de 0 à n-1 faire début t de i égale à 0 صافي وتنوض نايض fin pour i من 0 à n-1 faire pour هنا غنعاود l'affichage ديال لا ماتريس فهاد لا بارتي هادي pour i من 0 à n-1 faire début pour g de 0 à n-1 faire début écrire mi
G fin pour. Donc, c'est l'algorithme simple بزاف pour هاد la structure هادي يعني ساهلة شي حاجة ماشي اللي صعيبة يعني نردو لي زيرو في لو بروميير دياغونال برينسيبال ماشي شي حاجة اللي اكستراوردينير. pour le deuxième diagonal ساهل غنبدلو هاد la structure هادي بحال هكا غنبدلوها ب m de i n moins 1 moins i هادي صافي هادي غنعطيوها لا فالور زيرو سي تري سامبل هادي غنعطيوها لا فالور زيرو غنشدو غنحطوه هنايا وغنخليو i est égal à g هادي pour le deuxième diagonal. pour le premier diagonal هادي هي l'instruction ديالو. donc pour l'exercice 7 qui يقول écrire un algorithme qui donne la transposée d'une matrice carrée n fois n détermine sa complexité. donc غنشوفو بعدا نكتبو un algorithme qui s'appelle la matrice transposée. la matrice transposée كنا قريناها مثلا في الاس 2 اللي هي شنو كدير بحال هكا كتقلب لي هذا كتخلي لو دياغونال كيف ما هو وتتقلب لي هذا هنا وهذا هنا ياك وتتقلب لي هذا هنا وهذا هنا ياك وتجيب لي هذا هنا وهذا هنا. دونك غنصاوبو ان الالغوريثم اللي كيدير لي هاد الخدمه هادي. دونك سي تري سامبل ساهل والله حتى ساهل. الغوريثم ماتريس ترانسبارونت طابلو matrice transposée tableau sans en entier variable i ou n ou g هادو معروفين شنو هما ديالاش هاد لي فاريابل بلا ما نبقاو نعاودوهم ديما en entier positif début écrire donner la taille de la matrice inférieure ou égale à 100 lire n pour i من 0 à n moins 1 faire début pour g من 0 à n moins 1 faire début lire m de i g fin pour دابا هنا غير l'affichage et le remplissage d'une matrice pour i de 0 à n moins 1 faire début pour g من i à n moins 1 faire début échange هذه c'est une fonction دابا يقولها لكم prof جدرا ولا يقولها لكم prof ديال تي échange c'est une fonction qui est déjà déclarée يعني واخا غير كتبوها ديزا غي échanger لي m de ig مع m gi تفهمتوا معايا يعني علاش قلت لكم سامبل يعني ايش ملي غيجي هو ملي غنجي غيدير هاد دو بوكل هادي غيدير ايشونج ياك ما بين هادي وهادي سامبل غيدير ليشونج ما بيناتهم fin pour i من 0 à n moins 1 faire début pour g de 0 à n moins 1 faire début écrire mg fin pour fin de mon algorithme هذه لا بارتي ديال شوف باش تعرفوا l'algorithme est très simple. هنا عندنا l'affichage et le remplissage du tableau هنا عندنا l'instruction ديال la matrice transposée c'est très simple فيها غير هذا la ligne échange وهنا عندنا l'affichage ديال la matrice جديدة اللي هي la matrice transposée. complexité ديال l'exercice 7 l'algorithme de l'exercice 7 donc عندنا l'affichage ou le remplissage pour n au carré يعني n fois ياك وعندنا n fois n عاوتاني وعندنا l'affichage la deuxième affichage n fois n هي شحال هي la complexité d'un algorithme de l'algorithme de et trois n au carré.
Donc, pour l'exercice 8, l'exercice 8 simple, soit deux matrices A et B réelles et carré n fois n, écrire algorithme qui permet de calculer la matrice S somme des deux matrices A et B, la matrice P produit des deux matrices A et B, le produit d'une matrice avec un vecteur X. Donner la complexité de chaque des algorithmes. Donc, هادو ساهلين بزاف بزاف بزاف. دونك واحد لابارتي اللي انا مليت منها وسنتوما واقيلا تنتوما تكونوا مليتوا منها هي الديكلاراسيون لا سيزي دي دوني. هي هاد لابارتي هادي، هي هاد لابارتي فين هي؟ سمحوا لي، هي هاد لابارتي هاي معروفه، ديكلاراسيون اي سيزي دي دوني. دونك حنا غادي نجيو ديريكتومون لانستركسيون اللي كتهمنا. Pour i من 0 à n moins 1 faire début. Pour g de 0 à n moins 1 faire début. S de ig va تاخد la valeur ديال aig plus big. Fin pour affichage des résultats. يعني la matrice جديدة. هنا الديكلاراسيون نتابعو راه غنديكلاغيو ب اس اي جي غتاخد لا فالور 0 في الديكلاراسيون ياك، غتاخد لا فالور 0 في لا سيزي دي دوني غتاخد هادي لا فالور 0 وغادي نديكلاغيو بدو ماتريس ا اي بي. دونك راه سي سامبل. انا غادي نخلي التصويره نوريكم كيفاش. ها هو جيت هنايا ديكلاغيت ب ا كيف ما لاحظتوا، ها هي ديكلاريت ب A عادي، ها الانستركسيون ديال A لا ماتريس A، ها الانستركسيون ديال B ياك، و S عطيتها S عطيتها دو IG عطيتها 0 باش متبقاش خاوية. المهم وجيت هنا صبت الانستركسيون ديالي عادي ودرت هنا عاوتاني سيزيت لي دوني. سي سامبل ياك، سيزيت عاوتاني لي دوني كيف ما كتشوف. ها انت بوغ اي من دو 0 ا ان موان 1 فير ديبي، بوغ جي دو 0 ا ان موان 1 فير ديبي، écrire سي دو اس دو اي جي fin pour fin de mon algorithme بحال هكا. Donc la complexité de l'algorithme T de n est en O n carré. Donc l'exercice, l'exercice 8, 2. On a la déclaration incisive du donné pour i de 0 à n-1 faire début, pour g de 0 à n-1 faire début. PIG, غتاخد la valeur de PIG. Déjà هنايا في la saisie des données PIG عطيناها la valeur 0. Donc PIG plus ولكن غتبدل لي فالور ديالها مع لا بوكل plus AIK fois PKG. Pour K من 0 à n-1 faire début PIG غتاخد la valeur ديال AIK fois PKG. Fin pour l'affichage des résultats. Donc T, donc la complexité de cet algorithme غتكون هي la complexité de l'algorithme غتكون بحال هكا T de n est en O n à la puissance 3. Donc d'abord غنشوفوا le vecteur fois la matrice. ها هي l'instruction ديالو. Donc y égale à x, هذه la formule, déclaration incisive de données pour i de 0 à n-1 faire début. Y de i غنعطيوها 0 في la début. Pour g de 0 à n-1 faire début. Y de i غتاخد la valeur de y de i القديمة زائد a ig fois YG, fin pour l'affichage des résultats, des nouveaux résultats, T de n en O n au carré.
دونك سي سامبل، يعني لا ماتريس فوا هذا راك نتو قريتوها في اس 2 يعني وحتى لو برودوي دو ماتريس ماشي تا هو شي حاجه، لا سوم راه باين كتسومي الا عندك دو ماتريس بحال هكا. بالنسبه لا سوم كتسومي هادي مع هادي، هادي مع هادي، سي سامبل. بوغ لو برودوي كتبقى تضرب هذا في كتبقى تضرب هذا في هذا، هذا في هذا، هذا في هذا، المهم لو برودوي راه باين دون ماتريس. لو فيكتور تا هو باين، شنو غنجيو نديرو؟ كتجي كضرب هذا في هذا، هذا في هذا، هذا في هذا، هذا في هذا بحال هكا، الا درنا هكا هكا هكا، هذا في هذا، هذا في هذا، وهذا في هذا، كنجي عاوتاني لهاد لا لين كنضربو في هذا، وهاد لا لين كنضربو في هذا، ومن بعد كنصوميهم في لي ريزولطا. سي سامبل، يعني ماشي شي حاجه ليكزارسيس 8 لي كومبليكي. دابا بوغ ليكزارسيس